الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. السلام عليكم البنات والمهمات الغاليات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا باحسن الاحوال. ومرحبا بكم في قناتي، قناة Beauty by كوثر. نبداو الفيديو ديالنا بصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صراحة انا شوية عيانه اليوم، واخا هكا كنت تصورت معكم فيديو الصراحة ما فيهش بزاف ولكن فيه افاده طبعا. فاول حاجة غنقدم معكم واحد المشروب اللي زوين بزاف، كينفع للوليدات وحتى لينا حنايا الكبار، كيسخننا في هذا البرد. البنات سمحوا لي على هذا الصوت هذا حدايا، عرفتي هنايا النجار كي قلتها لكم تيدير الصداع. المهم اعتذر، خصني نبدا نصور مع 5 الصباح زعما بغيت نقول المونتاج مع 4 ولا 5 الصباح. المهم بالنسبة للمقادير déjà غنخليه لكم ان شاء الله مكتوبين. فاول حاجة كنشدو معلقه ديال النشا او مايزينا ومع شوية ديال الحليب وتنحركهم وتنخليهم على جنب. كنديروا القياس اللي بغينا ديال الحليب، انا درت كاس ديال الشكلاط donc برس كاس. غنحتاجو كذلك السكر سنيده وكوبيل اولا داك الشكلاط الاسود، من الاحسن ماشي الشكلاط الاسود هذاك كنديرو كاكاو المر. انا درت شوية هكا شوية هكا، فهمتوا، حيت ما بغيتش الحلاوة بزاف. هانتوما كي كتشوفوا درت شوية بحال تقول واحد المعلقة كبيرة ديال هذاك كاكاو المر وشوية ديال الكاوبيل. انا بلا ما حليت كاوبيل كان عندي هذا محلول donc درت منه اما كاوبيل ولا هذا راه معروف كيشربوه الدراري الصغار. المهم في الاول كتخلطوا داكشي على البارد، كي قلت لكم كاس ديال الحليب ومعلقة مثلا كبيرة ديال الكاوبيل ومعلقة كبيرة ديال هذاك كاكاو المر. ويلي مالي المهم ما تديوش عليا، عرفتي راني vraiment عيانه واخا هكاك ما يمكنش ضروري قلت نصور هادشي. فوق النار بعد ما كيكون شوية بدا تيدفى داك المشروب كنزيدو عليه الشكلاط. انا درت الشكلاط الحلو اللي مخلط بالحليب وشكلاطه مرة. كيبقى الشكلاط على حسب نتوما شنو كتبغيو في ال goût ديالكم، كتبغيو شكلاط حلو كديروا غير حلو، كتبغيو ما يكونش حلو بزاف بحال درت انا كديروا كي درت انا. وانتم كتحركوا راه كتحسوا به انه بحال بدا شوية تيختر، راه باين. المهم بحال كديروا ال flan ولا شي حاجة كديروا شوية د الملحة باش ما ياكلش معكم الشيطان باش يعتدل الذوق، راكم عارفين. المهم ديروا غير شوية، انا بحال درت شوية بزاف صافي. وكتحركوا بحال هكا. عرفتي هذا المشروب عرفتي زوين في البرد والله الا ولا كنتو هكا فيكم الترويحه ولا. من بعد اخر مرحلة كتزيدوا داك الحليب والنشا اللي حركنا في الاول باش هو اللي كيجمع شوية داك الخليط وكيجي هكا مجموع زوين. انا ديما فاش كنمرض كيعجبني نشرب بحال هكا شي حاجة بحال هكا، كتفكرني في الطفولة و même temps كان زوينة الشكلاط. المهم ود ما تاكلوه كتشربوه ها نتوما، عرفتي كيجي خاسر وكيزيد عاد يختر. طبعا كنتوما كديروه على حسب القياس اللي بغيتو. عادي الا كان عندكم مارشميلو عرفتي كيجي فن فن فن. هاد المرة غنديرو معكم به، عرفتي كيجي واعر بزاف. المهم البنات درت هاد الكويس ومشيت شربت على راحتي وشربت الدواء ديالي وارتاحيت. وعيط لي راجلي قال لي شوفي بلا ما تعذبي راسك وديري الغدا ديري لنا غير شلاضه. ايوا واش غنقول لكم البنات، حشمت نقول ويلي على غير شلاضه، راه شلاضه هي اصعب حاجة. قول لي ديري غير مريقه، ديري غير طويجين قال لي ديري غير شلاضه. ايوا حشمت نقول له راه الشلاضه هي اصعب حاجة. ما شاركتش معكم البنات سمحوا لي. الشلاضه راكم عارفين كتاخذ الوقت، كتاخذ vraiment الوقت، يعني vraiment بزاف. كل حاجة كتسلقيها بوحدها، كل حاجة كتفوريها بوحدها، كل حاجة كديري لها الملحة وداكشي ديالها بوحدها، وعاد design خصك تفنني فيه باش يبان انك زعما vraiment درتي غير شلاضه. هو كيسول فيا في التليفون وتيقول لي ديري غير شلاضه، وانا كساكته كنسمع له تنقول واش بصح كيسحاب له انا غير شلاضه. المهم البنات كي كتشوفوا انا شاركت معكم غير هكا كزوقتها وصافي، لان انا عارفاكم يعني شلاضه تكونوا كتعرفوا كديروها. داكشي اللي كنت زعما نشارك معكم انا هكا وصافي. كنت déjà كل حاجة درتها بوحدها ودرتهم في طويصات وخليتهم حتى بردوا وحتى قرب هو يجي عاد نتقديتها. بالنسبة لهذا كتبقاو نتوما كديروا كيف بغيتو. نتوما شوفوا انا كيفاش زوقت، وانا مع شوية عيانه الصراحة، عندي كندير هادشي بالزربه وشعلت كاميرا وقلت نصور معكم. صافي دايرة قلت ندير معكم زعما نصور معكم. والصراحة حتى داك المشروب الساخن اللي شربته عطاني شوية ديال الطاقة، وعطاني شوية ديال رفع لي شوية ديال السعادة، لان راكم عارفين الشوكولا كتعطي شوية السعادة للمراة، كتعطيها شوية ديال الفرحة. واخا ما تكونيش فرحانة غتفرحك الشكلاط. صافي البنات انا دابا هنايا كنقدم معكم زعما الشلاضه كي كتشوفوا. درت بالنسبة لهنايا درت الخضرة مسلوقة، درت غير بطاطا وخيزو فورتهم، انا ما كنسلقهمش في الماء. والرز سلقته في الماء، درت له maïs ودرت له الطون ودرت له مايونيز. وهنايا درت شوية ديال هذيك سميتها شلاضه ديال فيها الخاص، فيها مطيشه، فيها فلفله حارة، المهم شلاضه مغربية كنقولوا لها حنا شلاضه مغربية. ودرت حتى المقارونيه سلقتها حتى هي، ودرت لها شوية ديال الطون، هي شوية ديال الطون والملحه والابزار والخل. ودرت حتى الباربه. بالنسبة للباربه حتى هي كنسلقها déjà وكنخليها تبرد، ومن تتبرد كنقيها وتنقطعها petits dés، ولا كي كتبغيو تقطعوها كاين اللي كيحكها، كل وحده كي كدير لها الطريقة اللي كتبغيها. زدت معها شوية ديال البصله وشوية ديال الفلفله الحارة والمعدنوس والملحه والابزار والخل. كي قلت لكم البنات كل وحده كدير داكشي اللي كتاكل la famille، اللي كياكلوا la famille ديالها واللي كتاكل حتى هي، يعني ماشي ديروا شي حاجة اللي ما كتكالش ولا شي حاجة غير باش ديروا صافي، لا كديروا داكشي على حسب الاسرة ديالكم. بالنسبة لوليداتي انا ما تياكلوش هكا شلاضه، تياكلوا غير الخس، ومهم تياكلوا غير شي حوايج، ما تياكلوش مثلا باربا، ما تياكلوش مقارونيه. donc تندير لهم هما بوحديتهم، واصلا هما كيتغداو قبال منا على حسب القراية ديالهم. يعني بلا ما تقولي ويلي هذا كتقاد غير ليها وراجلها بخليها وليداتها بلا شلاضه. لا هما ما تياكلوهاش اصلا. صافي البنات، وطبعا كيبقى في الاخر الزواق كي بغيتو. فدرت شوية ديال الخيزو هكا محكوك بالحكاكه رقيقه، وشوية ديال البيض، المهم داكشي ديال زعما المطاعم الكبرى. ماشي الكبرى، الصغرى، لا الصغرى، هي الصغرى هادشي ماشي الكبرى. صافي البنات كانت هذه هي الشليضه ديالي. كنخلي اخر مرحلة هي المايونيز كنديرو من الفوق. انا ما عنديش ديك اللعبة، donc تنديرو غير في هكا السلوفان، وكنتقوا بشي مقياس، هي شي تقيبه صغيرة، ما ديروش تقيبه كبيرة، وكتبقاو ديروا بحال هكا باش كتزوقوا، فهمتوا؟ باش كيجي هكا كيجي الشكل ديالها زوين، لان راكم عارفين العين كتسكن قبل الفم. يعني خص داكشي يكون شوية المنظر ديالو زوين. المهم vraiment انا كنت هنا تنقاد، وراني زعما vraiment غير واقفة غير بالسيف وصافي. بغيتكم كاملين البنات تديو معايا بالشفاء، وشكرا بزاف. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، فيه هكا فيه في افكار، فيه فكرة شلاضه وفكره ديال hot chocolate ولا الشوكولا ساخنة. هذا المشروب زوين هذا الفصل هذا الصراحة، كيسخن الذات ديالنا وزوين حتى للاطفال. المهم البنات كنتمنى الفيديو ديالي يكون نال الاعجاب ديالكم، فيديو خفيف وظريف. هذا هو انستغرام ديالي، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.